مرحبا بكاع الناس اللي كتفرجوا فيا في القناة ديالي روعه بيوتي. الصوت ديالي غادي يبان لكم شي مبدل لحقاش ضربني برد وانا حاليا كنحط راسي فيا السخانه وحرقت. فهاد la vidéo غادي نتلاقاو باش غادي نشارك معكم بزاف ديال المنتوجات كنت وصلت بها من بزاف ديال les sites، والاكثريه فيهم جربتهم وبغيت نعطي الراي ديالي على كل حاجة. فاللي غادي نتسنى منكم البنات هو انكم تشجعوني des pouces bleus الا عجبتكم la vidéo، وانكم تشتركوا بالقناة ديالي بالضغط على زر الاشتراك، وانكم تابعوني على كاع les réseaux sociaux ديالي. فغنقول بسم الله، غادي نبدا لكم باول site. C'est un site chinois كنت وصلت من عندهم بثلاثة ديال المنتوجات. اولهم كانوا هما هاد les pinceaux اللي ديالهم معروفين، فهادو ما استعملتهمش لحقاش عندي déjà وحدين، فما قلت مع راسي علاش غادي ندير جوج بدقة. فهنايا اول حاجة غادي نقول لكم اللي عجبوني في هادو هو ان les poils ديالهم مرطبين زوينين، كيبان لكم انهم بزاف، يعني ما غاديش يخليو لكم داك الشراطي. ثاني حاجة عجبتني هو اللون ديالهم، وثالث حاجة عجبتني فيهم هي انهم من وراء كل pinceau الا وكيحط لك لاياش. مثلا هذه كاتب لك انها powder brush، eyeshadow، يعني كل حاجة حاط لك لاياش غادي تصلح. من الحاجة اللي ما عجبتنيش فيهم هو انكم ما تقدروش تستعملوهم نيشان على الوجه ديالكم، ها غادي تقسموا من هنايا، فما عجبونيش. Par contre هادو الصغيورين قاصحين، وبطبيعة الحال هذه حاجة عادية باينة لحقاش هذه راسها كبير، فهنا الراس ديالها غالب عليها مسكينه، وهنايا لا، هادو قاصحين par rapport هادو. ثاني حاجة خديت من عندهم هو هاد le kit pinceaux، فيهم علينا واش 24 يمكن pinceaux، قلبتهم كيجيو دايرين بحال هكا. عرفتي ملي كنشمهم عطاني ريحه الصباغه، هاد الزرق هذا كيعطي ريحه الصباغه. Mais par contre les pinceaux زعما من ناحية les poils ديالهم زوينين رطبين كلشي، mais ما استعملتهمش حتى هادو لحقاش عندي les mêmes اللي كنت وصلت بهم، دابا نوريهم لكم. وثالث واخر حاجة كنت خديت من عندهم هي هاد la brosse هادي، وكنظن ان كلشي تيعرفها tellement دواو عليها حتى قلت انا والو غادي نجربها. في الراي ديالي من دوشت فرحت قلت واو غادي ندير هادي، غادي نشوف la brosse كيفاش دايرة طا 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 طا. من درتها ما حملتهاش، ما عجباتنيش حتى شوية. كاول استعمال ما عجباتنيش، حسيت براسي بحال اللي كنحط البلاستيك يسخن اللي هما هادو تيذوبوا وتنلصقوا في شعري بحال هكا، يعني ما درت لي حتى شي حاجة، ما سرحت لي شعري، بالعكس غير شوكاتو وخلاتو بحال ما عجباتنيش وصافي. ما نعرف واش ظلمتها ولا ظلماتني، الله اعلم. المهم هي ان هذه big flop بالنسبة ليا، نقدر نعطيها فرصة اخرى ونشوف. ما ارتحيتش ليها، ما ارتحيتش ليها كاع، ما عجباتنيش. هنايا غادي ندوز واحد kit pinceaux اخر اللي هو هذا من la marque BH Cosmetics، كانت صيفطاتو ليا la vendeuse ميرتي شوب. تبارك الله تبارك الله، 36 pinceaux هنايا. C'est un kit اللي جاني انا professionnel، voilà فيه ما هبه ودبه. ايه هذه هي ال pinceau اللي كنتي سولتوني عليها بزاف، تألق بمكياج خفيف، غادي نخلي لكم هنايا الا بغيتو تفرجوا فيه بالنسبة للناس اللي مازال ما تفرجوش فيه. فهذه هي اللي كنت استعملت، كيعجبني بزاف انني éliminer بها la poudre en même temps ندير بها ال highlighter. فغادي نخلي لكم le lien ديال la vendeuse ميرتي شوب في صندوق الوصف. هنايا غادي ندوز لواحد site اخر، c'est un site français تاع ميرسي هاندي، كان صيفط لي 3 dentifrices باش نجربهم. دايوغ راني واحد كنستعملو بالحق راني نسيتو عند ماما. فهادو اللي عجبني فيهم surtout الريحة ديالهم خطيرة، كيخليو الريحة ديال الفم زوينة والمدة طويلة، و 98% d'origine naturelle. هذاك اللي عندي والله ما بقيت عاقلة زعما انا ريحه فيه، mais هذا تاع réglisse وهذا ديال النعناع. فكرني بديك عرفتي ملي كنكونوا يلاه صغار وكيعطيونا والدينا dentifrice باش نولفوه ويعجبنا بداك المذاق ديالو، نفس الحاجة فهادو ديال ميرسي هاندي، عجبوني بزاف. الى يوم يسالي هذاك غادي نكمل بالاخرين مع ما مالي مع les produits. وهنايا غادي ندوز لكم واحد site اخر سميتو جلامبوت. هاد le site le concept ديالهم مختلف على les autres sites، لحقاش كاينين البنات اللي مثلا كياخذوا المنتوج و par exemple ما جاش مع اللون ديالهم ولا شي حاجة وتيحطوه للبيع، دائما تيكون الثمن رخيص وكتلقاو des soldes اللي كيوصلوا حتى ل 80%. Bien sûr، هنا واحد الحاجة مهمة غادي نقولها لكم، هو انه هاد les sites كتقدروا تطيحوا في des produits اللي كيكونوا جداد 100% و des produits اللي كيكونوا مستعملين، ماشي قدام، مستعملين. واللي كنت توصلت من عندهم بهاد Born This Way ديال Too Faced اللي كنتو سولتوني عليه ديك المرة في الماكياج عاوتاني تاع تالق بماكياج خفيف. وكنت خديت من عندهم aussi Make Up For Ever HD، وكنت خديت من عندهم تاع Hello Flawless، وواحد le crayon اللي ما عجبنيش، ما عرفتش فين لحتو، و la petite palette ديال Naked 2 Urban Decay Basic هادي. وكانوا صيفطوا ليا معاه هاد l'échantillon ديال ال fard à paupières تاع Urban Decay. ففي هاد le site كاينين كاع les marques اللي طاحوا لكم على البال ديالكم، كاينين des promos من 10% حتى 80%، mais bien sûr دائما اللي كيكونوا اللي فيهم les soldes بزاف الا و تيكونوا مستعملين. هنا les fonds de teint اللي خديت، كاع les articles اللي خديتهم ما مستعملينش. بالنسبة la livraison توصلت بهم حتى للدار. La livraison كانت فابور حيت dépassات 100 دولار ديال السلعه. بغيت نقول لكم حاجة اخرى، انه قبل ما تشريو من les sites بحال هكا حاولوا دائما انكم تقلبوا على des codes promo اللي تقدروا تنقصوا عليكم le total. مثلا au lieu تخلصوا 100 دولار تخلصوا شي 80 دولار ولا، المهم على حسب. هادشي اللي غادي نقول لكم. بالنسبة les 3 fonds de teint كلهم زوينين، كلهم عاجبيني. La palette Naked هذه حاجة باينه، بلا ما غادي ندوي على داوي على راسها وصافي. فهنايا اي وحده بغيت نقول لكم اللي غادي تقيد في le site الا وغادي تحصل على 30% ديال ال réduction. كنظن ان هادشي اللي بغيت نقول على هاد le site. هنايا غادي ندوز لواحد la marque اخرى سميتها W7. Les palettes ديالهم ما عندي ما نقول عليهم، rapport qualité prix زوينين. فكروني غير في les palettes ديال Naked كيديروا ال top ديالهم. La pigmentation زوينة عندهم، rapport qualité prix ما عندي ما نقول عليهم حتى هما. هاد la petite palette In the Nude فكرتني غير في Naked اللي الله وريتكم دابا. Elle est pigmentée، ما عرفتش واش غادي تبان لكم مزيان ولا لا، حيتاش اصلا المهم هاد noir وال marron تيبان، هذاك nude ما تيبانش مزيان. واحد ال coup de cœur اخر هو هاد le eye-liner crème ديال Miss Europe، واعر فن، عجبني. d'ailleurs حتى هو اللي دايرة به الايلاينر، عجبني par rapport Maybelline. ونيت في واحد noir intense، هذاك ال noir اللي تنقلب عليه. غادي نسد شوية هادشي ديال المكياج، غادي نخلي لكم عاود les pages ديالهم تحت من la vidéo في la barre d'infos. وهنايا غادي ندوز لواحد جوج قريعات صغار ديال la marque Secret d'Eve. هادي ديال ambre، كيعجبني نديرها هكا surtout بالليل، تعجبني نديرها هنايا ورا الودنين ديالي. وهادي الباتشولي، عجبني le packaging ديالهم، صغور وزوين وحلو، تقدروا ديروه في ال sac ديالكم تخرجوا به. واخر حاجة هنايا غادي نطرق ليها هما les produits اللي كنت توصلت بهم من le site Octoly. هنا كاين تبارك الله بزاف. اول حاجة هنا غادي ندوي لكم على هاد les pinceaux اللي كنت هما درت في تألقي بمكياج خفيف، يمكن ناري هاد المكياج خفيف اليوم نقهركم به، خصكم تمشيو تفرجوا فيه. Les pinceaux ديالهم زوينين، c'est un kit اللي كيكونوا فيه ربعه l'essentiel باش ديروا ال fard à joues ديالكم ولا ال bronzer ديالكم، باش تappliquيو la poudre ديالكم، وباش ديروا ال fard à paupières، وهذه ايلاينر ولا باش تراسيو الحجبان. انا كنطراسي بها الحجبان بزاف. هنا حاجة اخرى كنت توصلت بها هو هاد ال illuminateur اللي من ناحية ال pinceau ديالو زوين، ولكن عندي وصلني خاسر. L'application ديالو زوينه، mais حاجة اللي ما عجبتنيش فيه هو انني الوقت اللي كنبغي شي كيفاش صراحة مجهد، mais كنديرو mais كنساليو كنديرو على الوجه ديالي، كنبغي ن estomper، عرفتي ما ال fond de teint تيخسر ليا اول حاجه، وثاني حاجة تيكرم وكيبقى بحال هكاك، يعني الا طاحت لك دمعه بحال هكا ولا غير غلطتي انا كيت estomperيه مقاد عرفتي تيولي حاجة. Donc هذا انا صراحة ما عجبنيش، تيكرم دغيا دغيا، ولكن راه خطير كيفاش تي illuminer، خطير، dommage. Toujours من le site Octoly كنت توصلت ب des produits ديال la marque Estée Lauder. هذا كنت déjà وريتو ليكم. واه هاد la crème hydratante soin expert multi protection فيه ال SPF 15، غزال كي hydrater لي الوجه ديالي بزاف. انا déjà قررت نساليه tellement عجبني، ما عندي ما نقول عليه. يعني بالنسبة للبنات اللي عندهم الوجه ديالهم جاف بزاف نصحهم بهذا لحقاش زوين، و déjà الريحة ديالو حتى هي. حسن. حاجة اخرى خديت هو هذا le fond de teint ديال Double Wear ديال Estée Lauder اللي ما عندي ما نقول عليه، واعر من ناحية la couvrance البنات، كيغطي العيوب ديال البشره. دير منه غير شويه. هذا اللي خديت في la teinte Shell Beige، زوين. القرعة ديالو تحس بها قاصحة ولا قلبته كنت غادي نكفحو. هنا مكتوب teint longue tenue. Oui تقريبا دابا راه عليا من يمكن الوحدة ديال الصباح، ودابا راه déjà 7 ومازال ما بوجاش نهائيا من بلاصتو، باقي كيف ما هو، وغادي نخليه حتى الليل وغادي يبقى، حيت déjà مجربه، ماشي هذا اول استعمال ديالو. هنا غادي ننصح مثلا بحال هاد les fonds de teint اللي كيكونوا شوية غاليين ما يكونوش عندهم استعمالات يوميه، كنفضل انهم مثلا تستعملهم البنت الوقت اللي تكون معروضة للعرس، عندها شي حفله، شي مناسبة خاصة، باش دير هاد les fonds de teint، حيت واخا كيكونوا شوية تقل على الوجه. Donc البنات كنتو بزاف اللي كتسولوني على شي حاجة اللي كتكوفري كاع هاد les fonds de teint اللي وريتكم كلهم زوينين، وهذا c'est top، عجبني بزاف. حاجة اخرى كنصيفطوها لي Estée Lauder، ها هي لقيتها، c'est le parfum ديال Moderne Musée، خطيرة خطيرة eau de parfum. Le packaging ديالها عرفتي واعر، عرفتي جاني ال packaging ديالها classe، hyper simple et la simplicité fait la beauté. الريحة ديالو باردة، فيه déjà الياسمين، فيه العنبر، فيه الباتشولي، فيه المسك، فيه الورد. هذاك الخليط كيخلي ان هذه الريحة تكون ريحه انيقه وبارده. كاينه وحده ديال Nuit وكاينه وحده اخرى je crois سميتها شيك. بالنسبة للثمن، بالنسبة لكلشي غادي نخلي لكم دائما البنات في صندوق الوصف، ما تنساوش انكم تكليكيو عليه. ديما مع الروايح غادي نوريكم هاد l'Air di Gioia ديال Giorgio Armani اللي انا déjà fan، كان déjà عندي وحده وتسالات ليا ومن شفتها ب Octoly طرت عليها direct. Parfum juste magnifique، حتى هي فيها الباتشولي وفيها الورد وفيها شي مكونات اخرى ديال الخشب، شي حاجة بحال هكا. الريحة اللي قبل الاخيرة هنايا هي هذه ديال Viktor and Rolf، packaging ديالها juste واعر، الريحة ديالها sucrée، فيها الكراميل وفيها ال vanille. هاد الريحة ما لقيت ما نقول عليها مازال، juste انها واعرة عجبتني، جات مع ضفراني. ها انا لقيت لكم شي حاجة غزاله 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 غزاله، هذه فيها 30 ml. واخر بارفان، والله اخر بارفان هي هذه تاع La Petite Robe Noire Ma Robe sous le vent ديال Guerlain، حتى هي ال packaging ديالها juste magnifique كيفاش دايرة، والريحه ديالها خلاص بلا ما نعاود لكم عليها. و عطاوني معاها حتى هاد ال vernis ديالهم، هاد la couleur زوينة زوينة بزاف. دابا نصبغ لكم الظفر ديالي بها وغادي تشوفوها. ال pinceau ديالها غليظة، انا كندير منها جوج مرات باش كيخرج لي داك اللون اللي تيعجبني، واخا هي déjà غير في la première utilisation ديالها راه كيبان، mais je préfère deux couches فيها. اللي زوين في هاد الصباغه c'est que ملي كديرها في الظفر ديالك كتعطي هاد الريحة هادي، ريحه زوينة. المهم راه دايرة وحده تحت وحده، الزرقاء من التحت وهادي حتى مازال كنشوف فيها الريحة ديال هادي. هاد البارفان حتى هي sucrée، فيها الباربا، فيها ال vanille، فيها المسك البيض، وفيها حتى هي ال patchouli. Donc البنات à titre d'info كاع هاد les produits ديال Octoly اللي وريتكم كنتوصل بهم فابور، وكنبغي نشكر بزاف le site Octoly على هادو trophée هذا اللي صيفطوه ليا بمناسبة 110,000 abonnés sur ma chaîne YouTube، والعقبه ان شاء الله ناخذ ديال يوتيوب حتى هو ان شاء الله عقبال مليون، 2 مليون، 3 مليون، مع قبل بزاف ديال les abonnés. فالبنات كانت هذه هي la vidéo ديال اليوم، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. غادي نقول لكم يعقوب ناض خاصني نمشي نقابلو، غادي نقول لكم بسلامه بسلامه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحدة اخرى. وما تنساوش انكم تشتركوا وما تنساوش انكم تشتركوا في القناة ديالي، وغنقول لكم السلام عليكم. انا عارفه ان بزاف الناس غادي يسولوني على المكياج، على ربعه اينا rouge à lèvres دايرة ولا اينا صباغه دايرة، غادي نخليها لكم كلشي في la barre d'infos لتحت ce que je porte. Bisous.